اهلين برجال. اهلين. اهلين يا ابو الورد. مامون بيك تكه بيكون هون. ليك اذا مامون بيك مشغول نحن بنروح ونرجع بعدين. لا لا، عنده شغله صغيرة ما بطول. طيب. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام يا ابو الورد، الله يخلي لنا اياك. ابو كعول؟ لك وين رايح؟ طول بالك. يا اهلين وسهلين بالشباب. اهلين مامون بيك. شلونك ابو قعود؟ الحمد لله بفضل رب العالمين، امور ما العالمين. شلونك يا بدر؟ والله الحمد لله منيح منيح. خير يا شباب، شو في؟ شو بدكم؟ مامون بيك بدنا نطمن على ابو محمود، بدنا نفتح باب بيته. هذا ابو محمود الخرفان؟ اي والله. يعني شو بدك منه؟ انا خايف يكون ميت وما حدا له خبر. بعدين انا صار لي كم يوم عم شم ريحه طالعه من قلب البيت، حتى سأل ابو قعود، ما هيك ابو قعود؟ ملا انا عم شم ريحه طالعه من بيت ابو محمود. اطمن، ابو محمود مانو بالبيت. الله يخليك مامون بيك، خلينا نفوت على البيت ونتاكد ونطمن بنرتاح. ابو محمود مانو بالبيت، عم لك اطمن وروح على بيتك. امرك مامون بيك، بخاطرك. بخاطرك. استنى انت. انا مامون بيك؟ لا انت روح بدر، الله معك، انت. انا؟ إيه انت يا ابو قعود. عود لشوف. لا ما بصير مشان واجبك. عامل لك عود، عاوزك شغله ضرورية. ما بصير يا مامون بيك، الله يخلينا يا.